السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير من اسكندرية، من سيدي جابر، محطة سيدي جابر المترو، محطة سيدي جابر الترام، ومحطة سيدي جابر قطر. صباح الخير يا شباب. هنشوف مع بعض النهاردة موقف محطة سيدي جابر، وهنشوف إزالة كوبري سيدي جابر، الكوبري اللي عند محطة سيدي جابر الترام بيعدي شارع أبو قير. مش الكوبري بتاع القطر، الكوبري اللي هو في شارع أبو قير هيتشال. كوبري بقاله مدة تهالك، يعني السلالم تقريبا باظت مش شغالة، فقالوا الجدوى بتاعتها بقتش لها لازمة يعني، وكمان علشان توسيع شارع أبو قير، وكمان برضو علشان الترام هتقف إن شاء الله أول فبراير، فبيشيلوا كل حاجة على شيت ترام، وإزالات من فاكتوريا لحد محطة الرمل. أي حاجة في سكة كده شيت ترام بتشال، يعني الترام أي محلات، أي أكشاك، أي حاجة كده واقفة في طريق الترام هتتشال شمال ويمين، عشان عايزين يعملوا شارع شمال ويمين الترام، يبقى شارع رايح وشارع جاي، بحيث يعوض الترام وتمشي فيه الباصات البديلة للترام يعني. ان شاء الله الترام يا جماعة هتبقى 12 محطة علوية و11 محطة سطحية ومحطة نفقية عند كمشيزار او الجامعة. هيتعمل الغاء لكل المزلقانات اللي هي تقاطع الترام مع العربيات، زي مثلا رشدي، زي الازاريطة، زي محطة الرمل، زي فاكتوريا. كمان عشان هيبقى في محطات تبادلية مع المترو، زي محطة فاكتوريا ومحطة سيدي جابر ان شاء الله. كل ده يا جماعة مشروعات في اسكندرية. شفنا مشروع قطر ابو قير او مترو ابو قير 20 محطة، برضو عندنا 14 محطة علوية و6 محطات سطحية. في كمان الخط الجديد اللي هو واخد من هيطلع كده من بعد وينجا، تمشي يطلع المحمودية فيطلع على الماكس ان شاء الله لحد 21 والعمرية ان شاء الله. ده يا جماعة كوبري سيدي جابر. شايف العمال تحت بيشيلوا السلالم وبيشيلوا الحديد وبيشيلوا الحاجات اللي عند الكوبري علشان توسيع الطريق ان شاء الله يعني. يمنا كده نفق سيدي جابر بيطلع على سموحة، وشمالنا شارع المشير بيطلع على على كليوباترا الحمام، على سيدي جابر الشيخ، وبيطلع على البحر، ويطلع على كوبري سيدي جابر. الكوبري بقى على البحر مش الكوبري دوت. هنا برضه في موقف الباصات عند سيدي جابر. بصوا يا جماعه كده اثناء ازاله كوبري سيدي جابر شالوا الحديد وبيفكوا السلالم الحديد الكهربائيه ديت اللي اصلا هي مش شغاله يعني. هنا برضو علشان ده توسيع طريق ابو قير، وعلشان برضو الترام لما بتتعمل فيه كده مناقصه ازاله كل الحاجات اللي على الترام، الاكشاك، المحلات، الحاجات، الكافيتريات، علبة القهوة، علبة الجرايد، وحاجات اللي هي اي حاجة على الترام يا جماعة من فاكتوريا لحد ما محطة الرمل، كل ده هيتشال بحيث تعمل طريق يمين طريق شمال للعربيات الجديدة او الباصات الجديدة. كده من تحت كوبري سيدي جابر كده طلعنا على كليوباترا، نطلع على سبورتنج، ونطلع على ابراهيمية، ونطلع على كمبيزار لحد باب شرقي. شايفين هم بيشيلوا المحطة اهوت، او بيشيلوا الكوبري، عمال شغالة اهيت. طبعا على الوقت اللي يشيل مش هيشيل في يوم واحد يعني، اكيد هياخد له وقت يعني. يا جماعة اثناء ازالة كوبري سيدي جابر عمال شغالة اهي. هو اصلا الكوبري ده محدش بيفتح عليه اصلا يعني، الكوبري دوت اصلا مفيش حد بيفتح عليه خالص يعني. شفنا توسيع الطريق من اول الوزاره
لحد لحد كمبيزار يعني. الطريق كله بيتوسع، الطريق كله بيتوسع. بيشيلوا الرصيف القديم وبيشيلوا الاشجار وبيوسعوا الطريق عن طريق من الرصيف. الرصيف كان كبير جدا، فهم بيشيلوا الحته من الرصيف ويدخلوها في الشارع من اول الوزاره لحد لحد كده باب شرقي يعني ان شاء الله. ده اثناء ازاله كوبري سيدي جابر. والله كان شكله حلو، بس يلا بقى كل حاجه ولها وقتها ولها عمرها يعني. قدامنا يا جماعه شارع المشير في وش دوت، بيطلع على سيدي جابر الشيخ وبيطلع على البحر وبيطلع على كوبري سيدي جابر اللي على البحر. كوبري سيدي جابر اثناء الازاله والهدم. شالوا الشجر اهوت وبيشيلوا السلالم وبيشيلوا الحديد، كل حاجه بتتشال هنا خلاص. ظهرنا كده على طول محطه سيدي جابر قطر، وبعدها بشويه محطه مترو القطر. هيبقى في تبادلي هنا ما بين محطه القطر ومحطه مترو سيدي جابر وما بين محطه ترام سيدي جابر. دي يا جماعه محطه ترام سيدي جابر، المحطه او النصر، ترام رقم 2. وده كوبري سيدي جابر اللي هتشال، نظره اخيره عليه. الكوبري ده بقاله كام سنه يا جماعه؟ حد يعرف بقاله كام سنه؟ انا ما اعرفش الصراحه بقى. انا شفته من زمان يعني، من امتى مش فاكر الصراحه. اللي يعرف يقول لنا بقى بالتعليقات بقاله قد ايه مبني الكوبري ده، وهل كان ليه فايده، وهل كان ليه كده حد بيقطع عليه اصلا؟ انا مش بشوف حد اصلا بيمشي عليه اصلا يعني. قدامنا شارع المشير يا جماعه، ده بيطلع على محطه سيدي جابر الشيخ وبيطلع على البحر. دي محطه سيدي جابر المحطه. يا رب دايما بخير يا جماعه، سعاده وان شاء الله مع بعض كده يوم بيوم هنشوف كل الطوارئ في اسكندريه. اي حاجه تحصل ان شاء الله هنقول عليها ان شاء الله. يبقى يا جماعه الشير واللايك والاشتراك في القناه، وان شاء الله لاصحابنا كده اللي بيحبوا اسكندريه. شكرا يا جماعه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.